سلام البنات، سلام حبوباتي. جيسبر راكم لاباس، جيسبر راكم غايتو تشوفوا في هاد الفيديو. هاد الفيديو حنديلكم فيها طريقه الدخول الى قناتي سيرين ستارز. باسكو انا صراحه كنت نحوس على قناتي نلقاها للسيف، باسكو كاين بزاف سيرين ستارز بصور مختلفه، قنوات مختلفه، وحبيت نوريكم كيفاش تلقاو هذه قناتي باش ما تجيكمش صعيبه. اول حاجه ندخلوا توجور لليوتيوب. اذا بعد ما دخلنا لليوتيوب نروحوا ونكتبوا اون فرونسي سيرين ستارز. اذا نلقاو العديد من القنوات باسكو كاين بزاف، وانا هذه هي شوف القنوات كامله هذوما تاع سيرين ستارز. انا هذه هي قناتي سيرين ستارز، فيها هاد التصويره طبعا. ونشكركم جدا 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 على تفاعلكم، باسكو سلام البنات. سلام. فيديو واحد لحقنا 24 لايك و25 ابوني و100 فيو. او ماي جاد، وعندي نهار بالكم اللي حطيته. ميرسي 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 بوكو بوغ هاد التفاعل، وان شاء الله نديروا فيديوهات واحد اخرين ويعجبوكم ونكبروا تكبر عائلتنا بالعقل بالعقل. صح حبيت نوري لكم قناه واحده اخرى، لا تقدروا ديروا فيها لايك وشير وسبسكرايب. دوك نوريها لكم. اذا القناه اللي وريتها لكم هي تاع سعيد جيمز، سعيد جيمز جيمر باردون. اذا ندخلوا لهنا نكتبوا توت لي، ماهيش باينه الكلمه، مي نروحوا شان ونكتبوا ابليكي باردون، نوصف ابليكي اي نشوفوا هاد القناه. اذا نلحقها ونجي لكم. اذا البنات هذه هي اللي قلت لكم، القناة اللي قلت لكم عليها سعيد جيمر. هو يدير فري فاير، بلاي ستيشن، فلوجات، تحديات، مقالب، فيديوهات عادية. نتمنى منكم انكم ديروا لي لايك وجام و سبسكرايب، واللي هو اهم شيء. اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش لايك وشير وسبسكرايب باش تكبر عائلتنا اكثر واكثر، ونزيدوا نديروا الفيديو اكثر واكثر يعجبكم. and then bye.